بهذا الدرس راح نتعرف على بعض المسائل القواعدية الأساسية للأشخاص المهتمين بتطوير القواعد إذا أنت في مرحلة مبتدئة. حقيقة أثناء فترة تدريسي للغة الإنجليزية ألاحظ أن أغلب الأشخاص اللي عندهم مشاكل باللغة المتحدثين باللغة العرب عندهم مشاكل ويا 3 أفعال رئيسية: فعل to be، فعل to do، فعل to have. الأكثر إشكالية في اللغة الإنجليزية كون هذا الفعل لا يوجد بطريقة مستقلة في الجمل في اللغة العربية على غرار اللغة الإنجليزية. فإحنا من نقول مثلا أنا طبيب، فأقول أنا وأقول طبيب، لكن ما كل فعل بي. لكن باللغة الإنجليزية لازم تقول I'm a doctor، he is a doctor، he was a doctor، she was a doctor، they were doctors. فهذا الفعل المساعد اللي احنا نسميه to be أو فعل الكينونة موجود في اللغة العربية ضمن إطار الفعل الآخر أو محذوف تضمينا. مثلا نقول I go home. Home is my place to rest. I like the smell of my house. I feel totally relaxed. Home refreshes me. At home I get ready for a new day. قبل لا نبدي بالفعل to be لازم نشوف شنو الفعل بصورة عامة. فالفعل هو فالفعل تعريفه shows action or a state of being، هو يدل على حالة أو شيء كائن أو يكون أثناء فترة الكلام. مثلا تقول I go home. Home is my place to rest. I like the smell of my house. I feel totally relaxed. Home refreshes me. At home, I get ready for a new day. نيجي على الفعل to be. Be verbs indicate a state of being. أفعال أو مشتقات الفعل be تدل على حالة الكينونة أو حالة الاستقرار الآني أو حالة ما عليه الشيء أثناء فترة الكلام. مثلا تقول I'm a doctor. احنا بالإنجليزي نقول I'm a doctor، بالعربي نقول أنا دكتور. فهذا ما موجودة في اللغة العربية، لكن موجودة في اللغة الإنجليزية، موجودة في اللغة العربية ضمن نطاق الفعل إذا كانت الجملة فعلية. فإحنا بنقول أنا دكتور، هذا تدل على كونك أو حالة كينونتك الآنية على أنه أنت دكتور. He is sleepy. كينونة الآن أو ما يكون عليه الآن هو sleepy، يشعر بالنعاس. إذا نقول he was sleepy، ما كان عليه في الفترة السابقة sleepy. ليش نستعملها؟ لأنه نريد ندل على وقت حدوث الشيء. فمن نقول I'm a doctor، أنا دكتور حاليا. إذا تريد تقول I was a doctor، أنا كنت دكتور. فهذا الاستعمال التحديدي للفعل to be. We are here، كينونتنا الآن، وجودنا الآن هنا. ممكن we were here، احنا كنا هنا، كينونتنا كانت هنا في وقت سابق، حتى يفهم الطرف المقابل أنه أنت مدى تتحدث على بعد زمني آخر. فهذا البعد الزمني اللي احنا نستخدمه، أو خلينا نستخدم فعل البعد الزمني حتى تفهم الطرف المقابل على أي بعد زمني دا تتحدث، المستقبل لو الآن لو الماضي. طبعا إذا نريد نتحدث عن المستقبل ممكن نستخدم الفعل is، ممكن نستخدم الفعل will، فعل المساعد أو المودل فيرب will. شلون نستخدم الفعل is؟ لازم نضيف له ظرف. مثلا he is a doctor tomorrow، he goes to his office tomorrow. فلازم أدل على الظرف المستقبلي. طبعا احنا الكينونة أو الكيان الآني ممكن حذفه أو نفيه، فهذا يسمونه حذف الكينونة. طبعا لا كلش تحس بغرابة هذه المصطلحات. هاي مصطلحات حتى الأجانب نفسهم مرات من نتحدث بهذا الموضوع يستغربون من عندها. فخلينا نقول مثلا نريد نحذف أني دكتور، فنقول I'm not a doctor. إذا نريد نقولها بالماضي نقول we were not there. There نحن
الآن لسنا هناك. we were not there. ترجمة الحرفية مالتها نحن لم نكن هناك. طبعا إذا نريد نحوله على شكل استفهام أنه نسأل يعني أنت دكتور، فنقول للشخص are you a doctor. إذا أنا أريد أقول على نفسي هل أنا دكتور بحالات نادرة طبعا am I a doctor، أو نريد نقول لك مثلا نستشيرك في موضوع طبي وأنت مو دكتور فتقول am I a doctor. يعني هذا نقدم هذا الفعل الكينونة to be قبل الفاعل. is he sleepy، هل هو نائم. هاي طريقة السؤال في اللغة الإنجليزية. are we there، واحدة من طرق السؤال. are we there، are we there، هل وصلنا إلى هناك أو هل نحن هناك. are not طبعا هنا شوية بأثناء فترة الكلام والاسترسال بالكلام ممكن نختصرها فنقول aren't or is not نقول isn't. he isn't sleepy or he is not sleepy. احنا ليش نقول he isn't sleepy؟ لأنه بالاسترسال بالكلام يميل الشخص لاختصار القول الطويل والميل إلى القصد بالشيء الكثير بالشيء القليل من اللغة. we are not there or we aren't there. طبعا هذه الاشتقاقات مالتها أريد تتدرب وياها عليه. I'm not، am I، you're not، are you، he is، he's not، is he، she is، she's not or she isn't، is she، مثلا is she a doctor، هل هي دكتورة. is he a doctor، هل هو دكتور. فتدرب وياه راح تحفظها. أهم نقطة تفهم هذا الفعل، تراجع هذا الفيديو أكثر من مرة حتى تبدي تتحدث اللغة الإنجليزية. أأكد لك راح تبدي تكون أفضل أنواع الأسئلة بالنسبة للشخص اللي يتحدث وياه بهاي الطريقة. it is not، مثلا it is here، it is not here. هذا الشيء هنا، هذا الشيء لا يوجد هنا. it was here، كان هنا. it was not here، لم يكن هنا. it is not، isn't it. we're not، are we، مثلا are we Iraqi citizens، هل نحن مواطنين عراقيين. إذا تريد تقول نحن مواطنين عراقيين we are Iraqi citizens. you're not، are you. طبعا الحلو you تستخدم لاسم الإشارة الضمير أنت وأنتي وأنتم وأنتما، كلها you. هذا طبعا كلش حلو أنه يسهل علينا هواي مسائل. خلينا نجي نختبر. راح أسألك الأسئلة التالية. I'm thirsty، صحيح؟ لا. you're kind. he am not sad، هل هذه صحيحة؟ she are not tall، شنو الغلط بيها أو إذا صحيحة؟ it is not moving. we aren't tired. is they running. are you ready. راجع الملاحظات حتى تتأكد أي وحدة من هذه الجمل صحيحة وأي وحدة من عندهم خاطئة. هذا درس بسيط عن الفعل to be في اللغة الإنجليزية. نلتقي بكم بدرس آخر. طبعا أتمنى تقدرون هذا الجهد بمشاركة الفيديو، لأن أنت إذا تابعت هذا الفيديو أنا أكيد ومتأكد I am sure أنه أنت استفدت. فبالتالي اللي وصلك من عندي لازم توصله لأشخاص آخرين عن طريق مشاركة هذا الفيديو. فأتمنى مشاركته لطفا وليس أمرا، لأنه راح تعمل فائدة وتزيد الإمكانية مالت الأشخاص على الحديث باللغات الأخرى. ربي يحفظكم. وإذا حبيتوا هذا الفيديو أتمنى تكتبوا لي بالتعليقات حتى نستمر بهذه السلسلة. مدرب لغة وليد خالد.